السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ وحشتوني من الفيديو اللي فات. النهاردة هنعمل كذا نوع من العصاير المطلوبة في الصيف، خاصة الحر اللي احنا فيه ده. عايزين حاجة عصاير صحية ومعمولة في البيت وضمنها. وتعالوا معانا النهاردة هنعمل عصير جزر مبشور مع بنجر مبشور مع عصير برتقان وليمون، وهنعمل اوريو، وهنعمل عصير 7 بالفواكه المجمدة. يلا بينا نعمل مع بعض العصاير وان شاء الله تعجبكم وتستفيدوا من الفيديو ان شاء الله. اول حاجة يا حبايبي هنجيب الفاكهة بتاعت الموسم بتاعنا، اللي هي زي انا عاملة النهاردة. قطعت تفاحة، نص تفاحة، ونعناع، وعنب قطعته، وبرتقان وبرقوق قطعتهم. وهجيب قالب بتاع التلج اللي احنا بنستخدمه العادي خالص، وهنحط في كل خانة من الخانات بتاعة التلج هنحط فيها كل الأنواع اللي عندي: النعناع والتفاح والبرقوق والحاجات دي كلها هنوزعهم فيهم بالشكل ده. بعد كده حبايبي نضيف ميه للقالب بتاع التلج بتاعتنا بالشكل ده. وبعدين بعد ما نملاه كله هنحطه في الفريزر لحد ما يتجمد. التلج بتاعنا اللي هو عبارة عن الفاكهة اللي احنا مقطعينها ومغطينها بالمية هنفضيها في الطبق زي ما احنا شايفين كده بتاعتنا بالشكل ده. فاكهة شكلها قد ايه ظريف قوي. وهنبدأ نصب عليها حاجتين: يا اما مية يا اما 7 اب، يا اما مية. قد ايه شكل جميل وشكلها مغري جدا وجميل جدا ويرطب على القلب اللي احنا فيه ده. معانا جزرايه مبشوره مقشره ومبشوره نحطها في الخلاط. معانا بنجره واحده قشرناها برضو وبشرناها بالمبشره. ومعانا نص كوبايه عصير برتقال، ومعلقتين ليمون، وكوبايه ميه ساقعه. وهنضيف معلقتين عسل كبار. هنضرب كل المكونات دي في الخلاط. بعد كده هنصفي الخليط اللي احنا عملناه في الخلاط ده كويس قوي. بعد ما ضربنا العصير كويس قوي يا حبايبي في الخلاط وصفيناه كويس قوي، صبناه في الكوبايه بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده. لونه مغري جدا وطعمه في منتهى الجمال، غير ان هو مفيد جدا جدا لفوائد اللي في البنجر وفي الجزر، مفيده جدا جدا. فهو مشروب صحي وبيطري علينا في الحر اللي احنا فيه ده. فهو من المشروبات المفيدة والصحية في نفس الوقت. معانا 8 بسكوتات من بسكوت اللي هو الأوريو هنحطهم في الشوب بتاع الخلاط. معانا نص كوباية تلج، ومعانا نص كوباية لبن ساقعة، ومعانا معلقة كبيرة من الآيس كريم، ومعانا معلقة كبيرة من صوص الشوكولاتة. هنضرب الخليط ده كله في الخلاط. حبايبي هنجيب الكوباية اللي هنصب فيها الأوريو بتاعنا، وهنعمل الجدران بتاعتها بالصوص بتاع الشوكولاتة بالشكل ده. بعد كده هنصب
الاوريو بتاعنا. زي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي، العصاير شكلها مغري جدا وتفتح النفس. الاوريو جميل جدا جدا وطعمه خطير، والجزر بالبنجر المبشور صحي جدا جدا، وانا بوصي بيه لانه هو حاجه صحيه ومفيده للجسم جدا ومقوي، لان فيه حديد كتير. البنجر غني بالحديد ومفيد. وعندنا السيفن اب بالفواكه اللي احنا جمدناها في الفريزر مع بعض، والحاجات كلها شكلها جميل. جربوها ان شاء الله تعجبكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.